ال vestiaire كانت فيها اجواء شوية استثنائية، مع العلم لا شيء حسم. هذا هو الخطاب ديالي اللي كان، لا شيء حسم، العبرة بالخواتيم. اكيد لاول مرة ما بقينا في zone relégable، اول مرة اللي تنكونوا زعما في منطقة لا تؤدي الى النزول، لكن خاص تكون الجدية معهوده انطلاقا من يوم غادي يكون التداريب. الاسبوع المقبل غادي يكون حاسم، لكن حنا في واحد المسار ايجابي وفي واحد الديناميه. Voilà، بالنسبة للمقابله اظن انه السيناريو المنتظر هو ما حصل. خلاونا الكره، داروا un bloc médium bas، مشاو في مرتدات. الشوط الاول مرتداتهم كانت خطيرة، لولا يقظه الحارس دايا، لولا يقظه خط الدفاع. اظن بانه في الشوط الثاني عطينا تعليمات ما بين الشوطين باش نلعبوا بسرعة اكثر، يعني في تمرير الكره، يعني on jouait à deux à l'heure. هذا هو الملاحظة ديالي. كذلك طيحنا سفيان المدن والاعراب باش نلعبوا ب deux sentinelles باش يكون عندنا توازن دفاعي اكبر. ذلك ما حصل. اظن ان التغييرات كذلك قدمت اضافه. فخور باللاعبين، فخور بالانصار، فخور بالانتصار. سنهدي مرة اخرى السيد الرئيس، المكتب المسير، والي المدينة اللي حقيقة تيتواصل معنا بشكل يومي، الحضور ديالو كذلك عطانا واحد الدعم معنوي. نشكر كذلك والي الامن، رجال الامن، لان يعني الامور التنظيمية تتمر بواحد السلاسة كبيرة، zéro شغب في طنجه، ça c'est important. هادشي يحسب للامن، للخليه الرياضية. Voilà، بالنسبة للمقابله اظن بانه كانوا فترات قوة لنا، فترات قوة لهم. هما انهكونا باللعب الطويل، جرينا بزاف نمط اللعب ديالهم. حقيقة فريق محترم، ils ont un bon entraîneur. عندهم غيابات، كانوا عندهم غيابات انهم في la charnière centrale، يعني كانت عندهم حلول ترقيعيه. حنا درسنا اللعب ديالهم، عرفنا بان بوخريس والسكحان هما المفاتيح، تيلعبوا بالشكل الطويل vers le box باش يحاولوا يربحوا الكره الثانية. داروا لنا مشاكل كثيرة.